المنظومة البيقونية. وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقونية. أبياتها 34. 30 ب4 آتت أبيات البيقونية لعمر ابن محمد ابن فتوح البيقوني الدمشقي الشافعي، بصوت أحمد بن سعيد شفاء. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من قسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغادت رجاله، لا كالصحيح اشتهرت. وكل مع الرتبات الحسن قاصر، فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل. قل ما على وصف آتى مثل آما، والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي 2 أو 3، مشهور مروي فوق ما 3. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل، فهو موقوف زوك. ومرسل منه الصحابي ساقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال، إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه 2، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ، وأن ينقل عمن فوقه بعنوان. والثاني لا يسقطه، لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. وما يخالف ثقات فيه المعنى، فالشاذ والمقلوب قسمان تالا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. والفرد ما قيدته بثقات، أو جمع أو قصر على روايات. وما بعلات غموض أو خافا، معلل عندهم قد عرف. وذو اختلاف سند أو متن، مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما آتت من بعض ألفاظ الرواة اتصالت. وما روى كل قارين عن آخه، مدبج فاعرفه حقا وانتاخه. متافق لفظا وخطا متافق، وضده فيما ذكرنا المفترق. مؤتانف متافق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفرد. متروكه ما واحد بهم فارد، وأجمع لضعفه فهو كارد. والكاذب المختلق المصنوع على النبي، فذلك الموضوع.
وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني. فوق 30 ب4 آتت أبياتها ثم بخير ختمت.